تابع تفاصيل هذه المقابلة التي بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام في كل مكان، اسعد الله اوقاتكم بكل خير، واهلا ومرحبا بكم لمتابعه تفاصيل هذه المقابله التي تنطلق هنا بمدينه الرباط، وبالضبط المجمع الرياضي الامير مولاي عبد الله. اللقاء المرتقب بعد لحظات بين فريق الجيش واولى البدايات واولى المحاولات. كره اماميه، فرصه داخل منطقه مرمى الخصوم. فرناندو داكيس المدرب ملك هذه المره الجهه اليمنى، محاوله ديال الاستثمار عن طريق فتاح، عن طريق حدراف، كيترك الكره ولكن من جديد نفاتي يرفع كره داخل منطقه الجزاء. فرصه يضيع حدراف، ولكن بدايه رائعه في الخمس دقائق الاولى. كان بالامكان كرة تنفذ داخل منطقة الجزاء. فرصة تصويبة للسبعوني، ولكن ما مشاش بالشكل المناسب. هنالك تعادل مع فريق المحلة بصفر مقابل صفر. كرة أمامية، محاولة ومباشرة إلى خارج الخط الخلفي للملعب. بدايات قوية والانطلاقة جيدة والمحاولة. فريق الاتحاد شوف ضربة خطأ، كرة تنفذ داخل منطقة الجزاء. هذه محاولة خطيرة، إبعاد خطورة أمر واجب. هنا كنشوفوا هنا محاولة من جديد. فرصة الجيش الملكي على مستوى الخط الأمامي، كانت الإنزال في ديكنادو، حافظ على الكرة ديالو، تمريرة الجهة اليمنى. فرصة تصويبة المنتصف، وبالتالي يغيب التسلل قانونيا. هنا الانطلاقة، لاحظوا التمريرة، لاحظوا الدخول، لاحظوا الإنزال، تصويبة الحارس نعم، ثم بعد ذلك تضيع كرة. سمعوني كيقوم بوحدة هذه العملية الهجومية مع الانطلاقة ديالها. تمريرة اتجاه هذا منفاتي ينطلق الكرة ديالو الجهة اليسرى، محاولة اختراق داخل منطقة الجزاء. فرصة تصويبة، هدف الجيش الملكي يفتتح السجل في البطولة العربية للأندية. 1-0 إمضاء صاد، 1-0 إمضاء لاعب مميز اسمه ساد. قلت أن الهدف قادم ويطبخ على مال. الجماهير سعيدة، لا يصفر الجيش الملكي الذي يتمكن من الانطلاقة في واجهة جديدة عربية بإمضاء هدفي مغربي من خلال شوف المخرج عطانا الهدف بالانطلاقه ديالو. هنا مشات الكره، سبعوني كيلعب الكره ديالو الجهه اليسرى بطريقه جميله داخل منطقه الجزاء. نشوفوها في المقابله ديالو. سبعوني مره اخرى تمريره اتجاه الجزي، كيديكنادو يلعبها في حدراف. شوف هنا تمريره الحارس ارتطمات احد اللاعبين، وبعد ذلك تحول المسار ديالها من عند عبد الفتاح حدراف ومشات مباشره صوب المرمى. كان يتابع الامر، يواكب الامر. ضربه خطا بذكريات المونديال صراحه. لماذا؟ لانه هذا المكان، هذا كره تنفذ داخل منطقه الجزاء، على مقلوبه حارس المرمى. شوف المكان، محاوله داخل منطقه الجزاء، سقوط، تصويبه، محاوله مره ثانيه في غياب متمم العمليه، تعود لتكون هجمه مرتده مضاده. ولو ان السقوط كان داخل منطقه الجزاء كان بامكانه ان يقدم المطلوب. محاوله، لاحظوا المترابطات بين عناصر فريق الاتحاد الليبي. فريد نقومه كيلعب الكره ديالو، ولكن ضيعها فقط في اتجاه انور طرخات نفاتي كيبحث عن تمريره ممتازه. شوتان، هذا ساد، يمشي ساد، يدخل ساد، فرصه تقوم بعمليه المراوغه. ولكن لاحظوا انطلاقه في الوقت المليمتري المناسب، وبعد ذلك دخول داخل منطقه لتكون هذه الكره على مستوى الخط الامامي، لكن يظهر على انها لم تستثمر بها الشكل المناسب. تعود لسبعوني اماميه، نفاتي يطلع كره في الشوط الامامي، امكانيه التمرير بالكعب اتجاه نفاتي صوب هدف رائع، صياغه رائعه، عمل هدف رائع. شوف البدايه، سبعوني لعبها من نفاتي لعبها اماميه، كره جيزي كيديك ترجع للخلف. نفاتي هي نفسه دائريه عمليه البحث الان عن الحلول، يعني رده الفعل. فريق متاخر بهدفين مقابل شيء، وبالتالي امر طبيعي. الكره اماميه، فرصه ابعاد الخطوره مباشره الى خارج خط. سبعوني لا يحاول مركز تمرير نفاتي كره ممتازه، فرصه اختراق، دخول التصويب، ولكن هنالك تغطيه من جانب الدفاع. دخول عبد الغفور ميري، لا ننسى على اللاعب الذي يتالق مع المستوى جيدا مع فريق الاتحاد الليبي. قبله كان في مدرسه نادي الكوكب الرياضي المراكشي بابداع خاص، لاعبا سابقا الى رجاء بني ملال، وانضم لنادي الاتحاد الليبي في الاتحاد. دائما خلف الكره اللاعب المتالق سعد الذي كان قاب قوسين وادنى من تحويل
شوفوا طريقه الانزال ثم الكره ديالو الناجي الكره ديالو في خط الوسط، بدايه لبناء العمليه الهجوميه في فريق الجيش، ولكن مشكل مادام انه الاروقه تعمل الجناحان يعمل نفاتي، ينطلق نفاتي هذا اللاعب كره ممتازه، الجيش الملكي، والهدف الثالث للجيش الملكي. جوزيف إيديغنادو هو الاخر عنده نصيب، هو الاخر عنده يستثمر. شوف انطلاقه ايمانويل لادم النفاتي، شوف ادم النفاتي تمريره بخارج القدم. فالقادم من الدقائق لن يكون بالسهل، كره من شديد لصالح عناصر فريق الاتحاد. ولهم امكانيه الاختراق، الدخول داخل منطقه الجزاء والهدف من جانب فريق الاتحاد الليبي. بحثوا عن هذا الهدف وقدم من اقدام اللاعب معاذ عيسى، اللاعب الذي انطلق من الجهه اليسرى. لاحظوا كيفيه الاستفاده من هذه الكره، اللاعب الذي يشغل الجهه اليسرى والذي تحدثنا عنه طويلا على اعتبار انه لاعب سريع. نعم، ويصوب، يضع الكره في المرمى. هدف اول للفريق الاتحاد الليبي من خلال هذه العمليه الهجوميه ومن خلال هذه. سمعوني ضعت مشات من جديد للجيش الملكي، تمرير في احمد حمودان يدخل كورتو احمد حمودان الرابع للجيش، يضع عنوانه، يضع بصمته الخاصة. الجيش يمتع اليوم، الجيش يقدم نفسه بأبهى صورة وبأحسن حضور من خلال تعامل رائع، من خلال كرة جميلة، من خلال أسلوب مميز. هذا أحمد حمودان، طريقة البداية في بناء العملية الهجومية، في إنشاء العملية الهجومية في هذه المباراة، يظهر أنه لعب بالطريقة الرائعة.